صاحب مغدا باقي قيامته ذكر والذكر عبادات من إله العالمين الشهاد وعباد شراب صاحبانه وجاسة سوالف محترم إله العالمين درجات بلند على مراتب على مقامات نسيب ويوم وركانكم في ذات بركات أنوارات تجليات إلهي مو مسألة هاجرين سبحانه الأولاد إله العالمين وبركات أنوارات تجليات شامل حالك أغم بركات فيز باني زمغاسيني فيز يابي فيز باني زمغاسيني إله العالمين الروحاني إلهي سلمان بتاسف المحتمزين ترك نسيبك ذنك إله العالمين بركتنا واجل وحفل حفظ وأمانك وسات إلهي حافظ وناصرش دغ دربار إله العالمين دغ أستانه دغ باتاسف محترم باني شاد وعباد لي إله العالمين مبارك وباني دغ دربار تازل لي نقول دغ فيز دغ چنا إله العالمين دغ قیامت پر دغ جاری او ساری وسات څومره خلق راغلي إله العالمين حاضرين كل لباس قبول منظور اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم